يلا حيهم وصيدي هذا اليوم عصير الموز بأربع نكهات بأبسط وألذ طريقة. تابعوا الفيديو للأخير. بالبداية نحتاج كوب حليب سائل، ونحتاج إلى موزة كاملة قطعها بهذا الشكل، وبعدين نحتاج ملعقة كبيرة شانتي باودر، ونحتاج إلى ظرف فانيليا. بعدين نخلطه. هنا عندنا كوب ستاربكس وثلاث حبات ثلج، نحط عليها العصير سويناه، وهذا الشكل النهائي ورا مزيناه. النكهة الثانية تكون من نفس الشيء حليب، كوب حليب وملعقة كبيرة شانتي باودر، موزة واحدة نقطعها بهذا الشكل، ونحتاج إلى فراولة وبعدين نخلطها جيدا. هنا عندنا نفس الشيء ستاربكس، كوب من ستاربكس، حطينا وياه ثلاث حبات ثلج وحطينا العصير سويناه، وهذا النتيجة ورا مزيناه. لتحضير النكهة الثالثة نحتاج إلى كوب حليب، موز نقطعه بهذا الشكل، مانجا هم نقطعه بهذا الشكل، يعني نص مانجا أو حسب كما تريدون مانجا، وبعدين نضع ملعقة كبيرة شانتيه باودر، بعدين نخلطه جيدا. هنا عندنا كوب ستاربكس ثلاث حبات ثلج نضع عليه العصير، وهذا شكل نهائي ورا ما يزيننا. لتحضير النكهة الأخيرة نحتاج إلى كوب حليب، موز مقطع هذا الشكل، نحتاج إلى ملعقة كبيرة شانتيه باودر وملعقة صغيرة كاكاو باودر. هنا عندنا كوب ستاربكس ثلاث حبات ثلج والعصير سويناه، وهذا نتيجة النهائي وما زيناه. وطبعا صار نهاية الفيديو، إن شاء الله يعجبكم هذا العصير. هذا عصير كلش لذيذ وكلش سهل. لا تنسوا الاشتراك في قناة تفعيل الاشتراك، لايك وشير. في أمان الله وعوافي عالقلب.